هل حضرتك في الجنة برضو في أرض وأنهار وجبال ولا الموضوع مختلف؟ لا، هو يعني اولا يعني الجمال هيبقى عبارة عن إيه الله بالظبط؟ يرضى عليك. ال- الان انت ترى السماء، تمام؟ هذه السماء سواء هي ملبده بالغيوم سواء مشمسه او غيره، لكن سماء الجنه عرش الرحمن. يعني لك ان تتخيل يوم تبدل الارض غير الارض. في الجنة برضو في أرض وأنهار وجبال ولا الموضوع مختلف؟ لا، هو يعني اولا يعني الجمال هيبقى عبارة عن إيه الله بالظبط؟ يرضى عليك. الان انت ترى السماء، تمام؟ هذه السماء سواء هي ملبده بالغيوم سواء مشمسه او غيره، لكن سماء الجنه عرش الرحمن. يعني لك ان تتخيل يوم تبدل الارض غير الارض والسماوات. يعني الارض ليست الارض، الارض في الاخره في الجنه ان شاء الله يعني عباره عن مسك اذفر، مسك رائحته طيبه. المطر يمطر عليك يعني رياحين وعطور وروائح طيبه. مفيش الانهار نفسها ليس لها ضفاف، ماء مسكوب، سبحان من حده وسبحان من سكبه. يعني يعني تخيل اللي فيها نوع من انهار فيها عسل مصفى. ليه مصفى؟ ما فيهوش، ليس فيه شمع العسل مثلا او شوائب. ليه؟ لانه مش من النحل وانما من كن فيكون. انهار من خمر، انهار من لبن، خمر لا تغتال العقول، سبحان، لا غول فيها ولا تسنيم. فنعيم لا يتخيله انسان. هل حضرتك